بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل
أكبر الله أكبر ما شاء الله. وسخر لكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. وآتاكم كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل إن الإنسان لظلوم كفار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله الرحمن ليلة القدر
ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة